العدد ما كاين حتى اشكال، ولكن هذا واش كتبعوا؟ ولكن لا، بلاتي، غير مقارنة مع دوك الالقاب خاصنا نعرفوهم شكون ساهم فيهم حتى جاو. خاصنا نعرفوا اولا اننا مثلا هذا اللي كيدي القاب شحال كيتقاضى، راه تا هو كيتقاضى تا هو عكس داكشي اللي كان كيتقاضى ولا الفتات اللي كنا كنتقاضاو في ديك اللحظه. ديك اللحظة اللي كنا حنا كنلعبوا راه كانت المجموعة الوطنيه، والكل يعلم المجموعة الوطنية وما ادراك ما المجموعة الوطنيه. كانت الوداد محاربه، فهمتيني؟ لو كان بزاف ديال الامور كانت وقعت لينا، فهمتيني؟ شحال من جوج ماتشات كنلعبوا بلعاب عنده اربعة صفرات وتقريبا باش خد بزاف د الحوايج. دابا بلاتي. لا، بلاتي. شحال دابا اللاعب كتهضر عليا كتقول لي قول لي الالقاب اللي دا، هادو اللي باقيين دابا، هادو الاربعة ولا ثلاثة هما اللي داو الالقاب، هما اللي داو الالقاب في الوداد. راه بنادم راه كيصحاب الالقاب، راه عاد واحد اخر داو، راه كل اللي جا كيدي الالقاب، راه جا واحد اللاعبين داو الالقاب ومشاو، هذا كيصحابوا هادو هما اللي داو دابا الجمهور ديال دابا شنو هو الالقاب عنده؟ دابا قول لي هاد المجموعة واللاعبين اللي كاين دابا، اللي كاين دابا احسب هي كاين اللي دا جوج بطولات وعصبه غير في هادو اللي كاينين دابا. جوج بطولات. شحال كيتقاضى في راتب شهري؟ الله يرحم الوالدين، اقول شحال كيتقاضى. ملي واحد اللي غياخذ 20 مليون، 30 مليون، شوف يا سي خالد، خلينا ننقذ هذه اللي قلتي لينا، طرحتي موضوع مهم. قول لي. واحد كياخذ 20 30 مليون في الشهر، الا ما داش العصبة اش غيدي؟ يدينا حنا؟ وما يمكنش واحد كان كيشد 5000 درهم، 4000 درهم، كتقول لي دي العصبه.